أكرس الغرفة ولاية تيبازا طبا رشيد. إذن مناسبة شريفة تاع الحمضيات ولاية بوليدة. شيء على كل حال مهم اللي هو يدل على الخيرات اللي راهم موجودين هنايا اليوم. هذا حاجة تشرف الوطن ووطن الولاية. الان عليك على كل حال الخيرات كتشوفي راه la production ما شاء الله. حنا واش في الصاد تاعي هنايا، هذا الانتاج كاع انتاج محلي، انتاج تاعي تاع ولاية، تاع ولاية تيبازا. فيها بعض ماشي غير نقولوا الانواع تاع التشينا ولا كريموتين، نقولوا كاين ستة ولا سبع انواع. اللي بكري كنا نوع واحد طامسو مانديرين، دوك الحمد لله الخير راه مبضع ولا c'est diversifié، كاين الخير. هذا يدل على كل حال على الخير اللي راهو اللي في بلادنا. وما ننساوش ثاني التدعيم تاع الدولة ثاني اللي راهي تدعم الفلاح في التاخيره هذه. نقولوا ما شاء الله الدولة يدعمنا في كل اطار، في كل ميدان تاع الفلاح. هذه واش يدل؟ اللي هو الفلاح دوكا راه مكورج يخدم، والخدمة راهي باينة في الميدان، ومازال الخير اللي قدام. la production نقول لك تاع تشينا راهي production ما شاء الله. حنا كنا بكري، انا راني قديم في quatrième ولا ولا كنا في 3000 هكتار، دوكا رانا في 8150 هكتار في تيبازا، 2 ملايين قنطار راني انتاج في الوقت اللي رانا فيها، ومازال الخير قدام. On est 60% de la cueillette. لازم نخمموا كيفاه نمشوا السلعة هذه للخارج. هي حاجة مهمة اللي الحمد لله اللي دارها الرئيس، هذا ال train اللي داروا يهبط حتى لتمنراست. هذه حاجة مهمة، نديروا plateforme في المايه ونولوا نشارجيو السلعة المغرب اللي هنايا في ال train صباح صباح في المايه، ونديروا ديفيزيوها les pays africains. حنا الاوروبيين نحبوا نكرههم، حنا ما يشمهم وما يشمونا، هذه من بكري نعرفوها. استعمار n'importe quelle دولة، ما نتكلوا على بعضنا بعضنا. واش افريقيا منفعه سيدي الحمد لله، ومحتاجين فينا نخدموا. ما نخليش la production خاطر يزيد تشينا كل عام، راه يقول لك الزيت حسب تاع نقول لك بالك. الاسعار كيفاش راهي عندكم الاسعار؟ نعم. الاسعار. الاسعار السنة نقول لك ما نقولكش مهمة، بصح راهي اشد روحها. بالجملة نقول لك ما 8000، 10000 حتى بالجملة حتى 12000 بالجملة كريمونتي. حاجة شابه تلحق حد 10 12، والباقي نقول لك 7000، 8000 ماشي. كل الله يهديهم التجار تاعنا كما كان في السوق على برا. ما الخير كاين الحمد لله، وراه يزيد كل عام la production، نزيدو تاع حسبه تاع نقول لك 300، اقل شيء 300 هكتار يزيد في العام تاع خمسة زيد. وهذا واش يدير؟ لازم نخمو في l'exportation السلعة هذه بدي ولا والخير كاين، الانتاج كاين، النوعية كاينه هكذا. ونزيد لك سلعتنا والله ما يسيبوها في الدول. انا مشينا للخارج ومشينا وين حبينا، سلعتنا وحدها، que ce soit في la qualité ولا la quantité ولا la saveur ولا ما شاء الله.